وفاقت ياسمين من النوم، ومن غفلتها لقت نفسها في أوضة تانية غير أوضتها في بيتهم. قعدت تبص حواليها وتتلفت يمين وشمال لحد ما شافت حد نايم جنبها. شدت الغطا من عليه، لقته أحمد خطيبها هو اللي نايم جنبها، بس كان عريان تماما زي ما أمه وولدته. قعدت تصوت وهي مصدومة وتزعقله وتصحيه عشان تشوف فيه ايه وايه اللي حصل بينها وبينه وايه اللي جابها هنا. بس قبل ما نكمل القصة دي، يعني يا ريت بدعوكم فضلا وليس أمرا تنزلوا تحت دلوقتي تضغطوا لايك وتشتركوا في القناة مع تفعيل زر الجرس عشان تنضموا لعيلتنا، عشان إن شاء الله يوصلكم كل جديد بينا وبننزله على قناتنا، والقناة تكبر بالاشتراك بتاع حضراتكم معانا. ما تيجوا بقى دلوقتي نكمل بقى القصة ونقول بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. احنا بنقول القصة دي علشان الناس تتخذ منها العبرة والعظة، وما نعملش وما نكررش الأخطاء اللي أصحابها عملوها في المستقبل. ربنا يسترنا ويحفظنا ويحفظ أولادنا من كل شر ومن كل سوء يا رب اللهم أمين. المهم هو صحي وكان نايم جنبها، وكان برضو عريان تماما زيه يوم ما أمه والدته. نايم جنبها وهي بتصرخ وبتصوت وبتقول له وانا هي مصدومة، انت ازاي نايم جنبي كده وايه اللي حصل؟ انا مش فاكرة اي حاجة خالص. ومن هول المنظر كانت عاجزة انها حتى تتكلم، وازاي نايم جنبها عريان كده. قال لها ودار في دماغها اخر ساعات واخر ثواني كانوا فيها مع بعض. هي مش فاكرة اي حاجة خالص ومش لاقية اجابة على كل اسئلتها. اهلها ما يعرفوش هي فين وبايتة فين ومش عارفة اي حاجة خالص. بصت في موبايلها لقيته مقفول او مخلص شحن، هي مش عارفة. المهم ان هي مش عارفة الليلة دي قضتها ازاي والغفلة دي حصلت ازاي، وهم اهلها عاملين ايه دلوقتي وبيبحثوا عليها ولا لأ، ويدوروا عليها ولا لأ. وهو فاق وقعد بقى بيقول لها بمنتهى الهدوء صباح الخير. قعدت تصوت وتقول له صباح الخير ازاي، في ايه اللي حصل؟ وقعدت تعيط طبعا واتصعقت من ان هو بيتكلم بالهدوء ده وبالطمأنينة والسكينة دي. وقعدت تسأله وتوجه له بعض الأسئلة اللي أرهقت دماغها من التفكير دلوقتي، وهي بترتعش وبتقول له أنا مش فاكرة أي حاجة من آخر حاجة إحنا كنا قاعدين فيها مع بعض في الكافيه. قال لها بقى وهو بيفكرها علشان عقلها يستوعب اللي حصل، قال لها واحنا قاعدين وكنا قاعدين في الكافيه زي ما كنا دايما متعودين اننا نخرج فيه، ان انتي قلتي ان دماغك فيها صداع وعايزة مسكن، وانا اديتك للأسف حباية مسكنة وحبيت رمضول كمان لانك كنتي تعبانة جدا. ساعتها انتي بقى حسيتي بدوران كبير قوي، وحسيتي ان انتي مش قادرة تقفي على رجليكي، وانتي كنت طول اليوم اتفقنا طبعا اننا نقضي اليوم كله مع بعض، وانت كنت خايفة للصداع ده يزيد وما نقدرش نكمل اليوم مع بعض. ولما خدتي القرص ده توازنك اتخل وبدأتي تتصرفي بأسلوب غريب وتضحكي وتعيطي وتصرخي في نفس الوقت. قلتلك اروحك بس انتي اصريتي وصممتي ان انتي تيجي معايا بيتي. انا ما كانش ينفع اخدك بيتي فجبتك بيت واحد صاحبي اللي احنا بيتنا فيه انا وانتي مع الاسف. هي زعقت واستوقفت كلامه وقالت له لا يمكن اكون قلت لك تعالى انا هاجي معاك بيتك. قال لها والله انت اللي طلبتي ان انت تيجي معايا بيتي. قامت بسرعة تدور في الأقراص دي تشوف هي ايه، وتشوف هي مش معقولة تكون مسكنات بس وتخليها تغيب عن الوعي كده، او انها تقول له انا عايزة اجي معاك البيت. اكيد كان فيها حاجات مخدرة. بصت لقت الترامادول ولقت المسكنات التانية، عرفت هو اداها ايه، وقال لها انت اللي طلبتي حاجة قوية لان كان عندك صداع شديد. وعشان هي ما جربتش الحاجات دي والاقراص المخدرة قبل كده، الطبيعي بقى انها تتصرف بالاسلوب المريب ده، واي حد جرب الترامادول هيلاقيها طبيعية جدا. بس هي وجهت له الاتهام الكبير بقى، وان هو قال لها ان هو مسكن للالام والصداع، وهو في الحقيقة مخدر. بس هو قال لها انا فعلا كنت بديهولك على اساس ان هو مسكن، بس انتي خدتي القرص كله وده اللي اثر عليكي كده. استوقفها بقى سؤال تاني وقالت له ايه اللي حدث، ايه اللي حصل يعني لما احنا جينا البيت هنا؟ هو ما ردش وفضل ساكت وقاعد بقى ايه، باصص لها وخلاص. بس عينيها اتكلمت وهو قاعد يبص على جسمها بإثارة جدا، وقاعد يبص على شكلها، وبصت على نفسها لقت نفسها عريانة تماما هي كمان.
قعدت تصوت وتصرخ وتعيط وانهارت، مش قادرة تتكلم ومش قادرة تقول هي ايه اللي حصل، وكمان عمالة تشتم فيه وتزعق له وتقول له انت حيوان، انت ندل، انت جبان. قال لها يا حبيبتي انا ما ضربتكيش على ايدك زي ما قلتلك، كل اللي حصل بينا كان بإرادتك، وكنت انت موافقة ومبسوطة جدا وكنت بتهزري ورقصتي كمان بالليل. انت ازاي مش فاكرة الحاجات دي؟ انا يعني مش عايزة اقولك ان انت اللي طلبت العلاقة اللي احنا عملناها مع بعض دي عشان ما احرجكيش، لكن هو ده فعلا اللي حصل، وانت قلعت هدومك كلها وسبقتيني على السرير. ما تقوليش بقى ان ده ما حصلش عشان ما تكدبيش، وانت مش متذكرة كل ده ازاي؟ بصراحة هي انهارت. ياسمين طبعا كانت في حالة لما محسدهاش عليها أي حد، وكانت عمالة تزعق وتشتم وتهلل، وهو بيقول لها ايه رأيك اننا نقضيها كده كمان لحد ما نتجوز، ولا ايه رأيك نقضيها كده من غير جواز، واحنا انا وانتي خلاص بقينا عارفين بعض، ونمتع بعض كل وقت وفي اي وقت لحد ما ربنا يسهلها، احنا لسه قدامنا كتير على ما نتجوز. فانت ايه رأيك اننا نقضيها كده مع بعض؟ انت عجبتيني قوي امبارح، انت كنت هايلة، وبصراحة انت مزة في السرير قوي، وانا مش هقدر استغنى عنك تاني. وما جابش سيرة ان هو هيسرع في حكاية ان هو يتمم الجوازة بسرعة، وده جننها. قالت له يعني بعد كل اللي حصل بينا ده انت مش هتسرع الجواز؟ قال لها جواز ايه بقى، كل سنة وانت طيبة، دلوقتي على ما ربنا يفرجها ونشوف هنقدر نتجوز امتى، وانت عارفة ان ظروفي المادية صعبة، بتيجي نقضيها كده انا وانتي في الأوضة بتاعت صاحبتي أو في شقة صاحبتي على ما ربنا يسهل بقى ونقدر نتلم ونتجوز بجد، وهو العيشة معايا حلوة وانا وانتي بنقضيها، وهيبقى ايه وقت جميل نقضيه انا وانتي مع بعض. طبعا ياسمين قعدت تشتم فيه وتزعق وتهزق فيه وتقول له انت فاكرني واحدة من الشارع، انت فاكرني ايه؟ قال لها يا حبيبتي اللي تعملي اللي انت عملتيه امبارح ده ما يتقلهاش غير كده، انت ما صنتيش نفسك وشرفك، عايزة مني انا اللي صونه دلوقتي؟ انت واحدة زيك زي اي واحدة في الدنيا، سهلة وبسيطة ورخيصة، وعندي ما تسويش اي حاجة، واقولك على الجديد كمان انا مش هتجوزك، واعملي اللي انت عايزة تعمليه وشوفي انت اخرك معايا هيبقى ايه واعمليه. قعدت تعيط وتصرخ وحاولت ان هي تضربه، صدها، بس كان قاعد هو كمان زي ما هو كان صاحي من النوم عريان تماما وعضو الذكري باين. استغلت ان معاها قطر في الشنطة وراحت بسرعة جابته وغرزته في قضيبه الذكري او في عضوه الذكري. من شدة الألم قعد يصرخ وحاول ان هو يوقف الدم اللي نازل منه، ولانه كان بينزل جامد جدا، وهي لبست هدومها ونزلت بين دموعها وبين حيرتها وبين الأسباب اللي هتقولها لأهلها، وهتواجههم ازاي في المصيبة اللي هي واقعة فيها دي، وهتعمل ايه، وخصوصا ان خلاص خطيبها بعد اللي هي عملته فيه وبعد اللي حصل بينهم عمره ما هيفكر ان هو يتجوزها في يوم من الأيام، وهيعتبرها واحدة رخيصة زي ما قال لها كده بالظبط. وكمان بيقول لها ان هي رايحة معاه بإرادتها، وما قالش خالص على تأثير المخدر اللي هو عطاه لها. فهي محتارة ومش عارفة تعمل ايه، وهتقول لأهلها ايه، وهتتصرف ازاي، لكن هي مقررة انها هتقول كل حاجة وهتفضح اللي حصل مهما كان، وتخلي أهلها وأهله يجبروه ان هو يتجوزها بعد اللي حصل بينهم، ويسرعوا كمان في الجوازة، لأن هي ملهاش ذنب، وهو المخطئ الأول والأخير حتى لو كان من غير قصد. واعتقد ان ده مش حقيقي يعني، هو اداها مسكن قوي على انه مسكن وهو مخدر، وكان عارف مفعوله عليها هيبقى ازاي، لانه اداها القرص كامل وهي اول مرة تجربه. فيعني ممكن نقول ان هو ممكن يكون كان مخطط لكل ده علشان يقضيها معاها من غير جواز، لكن هي الصح ان هي تقول لأهلها عشان يتصرفوا ويقدروا يتدخلوا في الوقت المناسب، ويحطوا حد للي عمله ده ويسرع الارتباط بيها. يا رب يستر على كل بناتنا، ونحاول اننا نحفظ نفسنا دايما وما ناخدش. بس هنقول ايه يعني، هي واخده من خطيبها مش واخده من حد من الشارع، امال لو كانت طلبت ده من حد من الشارع او زميل في الشغل كان عمل معاها ايه؟ يلا لله الامر من قبل ومن بعد، وان شاء الله نتقابل في قصة تانية. يا ريت ما تنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا لنا جرس عشان يوصلكم منا كل جديد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.